السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم. من دقايق البنك الأهلي المصري وبنك مصر أعلنوا عن طرح شهادات ادخارية جديدة لمدة سنة واحدة بفايدة 23.5% و27%. 23.5% لو هتاخد العائد كل شهر. يعني مثلا لو عملت شهادة ب100,000 جنيه، هتقسم ال100,000 جنيه دول هيجيبوا لك في السنة 23,500 جنيه. تقسم ال 23,500 جنيه على ال 12 شهر، فكل سنة تاخد 2000 إلا كل شهر. طيب لو هتاخد العائد آخر السنة، هتحط ال100,000 جنيه، بعد سنة تاخدهم 127,000 جنيه، ال100 الأصل بتوعك وال27 الفوائد. اتكلمنا قبل كده في الاجتماع، قبل الاجتماع الاخير بتاع البنك المركزي المصري، قلت لكم انا شايف انه هيرفع الفايده في الاجتماع اللي جاي، على الاجتماع بتاع البنك المركزي اللي فات بتاع لجنه السياسه النقديه. ولو ما رفعهاش اكيد هيحصل رفع للفايده في شهر يناير، لكن اللي مش اكيد انه ما ينفعش ينتظر لحد شهر فبراير في الاجتماع اللي جاي بتاع لجنة السياسة النقدية. الفترة بعيدة قوي من الاجتماع الأخير للبنك المركزي اللي هو كان في 12 شهر ديسمبر اللي فات، والاجتماع اللي جاي. قلت أكيد هو مش هيعمل كده، لا إما يرفع الفايدة لا إما يعمل اجتماع استثنائي في شهر يناير ويرفع الفايدة. النهاردة بالفعل بنك مصر والبنك الأهلي أعلنوا عن الشهادات الجديدة. ده كمان جاي ليه القرار ده؟ لأن كلنا عارفين ان الشهادات اللي هي كانت ب 25% اللي طرحها البنك الاهلي المصري وبنك مصر تنتهي النهارده 4 يناير 2024. يعني الناس اللي عملت الشهادات يوم 4 يناير 2023 لمدة سنة واحدة ب 25% شهاداتهم انتهت النهارده، والمفروض ان هم يسحبوا او يجددوا بداية من يوم الاثنين اللي جاي. يعني احنا عندنا جمعه وسبت اجازه والحد اجازه، وبالتالي البنوك دي هتبدا من يوم الاثنين اللي جاي، لا اما تسد للناس فلوسها اللي هم الحصيله كانت ساعتها 460 مليار جنيه، يعني يقترب من نص تريليون جنيه، لا اما هتسد للناس فلوسها، لا اما الناس دي هتسحب فلوسها. ده الجزء الخاص بالشهادات. الجزء الثاني بقى، الناس عماله تسال طيب ال 460 مليار هيدخلوا كلهم في سوق الذهب مره واحده؟ هنتفاجئ من يوم الاثنين اللي جاي ان ال 460 مليار الناس خلاص حرمت، زي البعض ما بيقول الناس حرمت وشافت ان فلوسها حتى اللي حطوها في فايده هي الاعلى وقتها اللي هي 25%، فهي خلاص اتكلت على كده. هل الناس دي هتجدد الشهادات في شهادات جديده ب 27% او هتسحبها وتشتري بيها ذهب؟ رايي اللي بقوله دايما في موضوع الشهادات، في ناس مضطره للشهادات، مش كل الناس مبسوطه زي حضرتك اللي بتدخل تعترض وتقول شهادات ايه، فلوسنا بتتاكل. يا سيدي الشهادات دي لو ب 10% برضه هيعملوها، حتى لو ب 10% مش ب 27 ولا 23.5% برضه هيعملوها. ليه؟ لان زي ما قلنا كده قبل كده، قلنا ان في ناس بتعتمد على فلوس الشهادات دي او فوائد الشهادات دي تاكل وتشرب بيها، بتكمل بيها اللي داخل لها من بره. لو عنده شقه مأجرها، لو عنده قرشين بيقبضهم من وظيفته، ما بيكملوش، ما بيقضيهوش لا هو ولا اسرته، وبالتالي بيحط القرشين اللي معاه في البنك، ياخد الفوائد كل شهر ياكل ويشرب بيهم. فهتقول له بقى الذهب هيطير، هو عارف ان الذهب هيطير وعارف ان الاستثمار في الذهب افضل بكتير وعارف كل ده، لكن في الاخر هو عايز ياكل ويشرب مش عايز يستثمر. فجزء كبير جدا من حصيله ال 460 مليار جنيه دي هتفضل في البنوك، مش هتطلع خالص. طيب الجزء الثاني بقى التعويم. هل القرار اللي اتاخد النهارده اتاخد عشان ال 460 مليار ما يطلعوش من البنوك بس كده كان ده هدفهم، ولا في خطوه تعويم جايه؟ اعتقد ان في خطوه تعويم جايه، لان هو لو عايز الفلوس دي ما تطلعش اخره كان هيقول لك الشهادات ب 25% ويريح دماغه. خلاص
مفيش ب 27 ولا حاجه. لكن هو في الاول وفي الاخر، ثانيا مش فارق. الناس اللي بيقول لك مبلغ كبير ومبلغ ضخم، مبلغ ضخم بالنسبه له وبالنسبه لك. بالنسبه لبنوك زي البنك الاهلي المصري وبنك مصر 460 مليار عادي لما يطلع 460 مليار. ما تحسبش ان هم قصه. زائد زي ما بقول لك كده، حتى لو الشهادات ب 10%، لو خفضوا سعر الشهادات دي وقال لك مش هنعملها ب 25%، اللي عايز يجدد يجددها ب 15%، برضو الناس هتجدد او ناس كتير هتجدد. فاعتقد ان الخطوه دي خطوه سابقه للتعويم. اعتقد انه هيحصل قريب، ويا رب ما يحصل طبعا، ما تمناش ان ده يحصل. في النهايه اللي عايز يجدد في الشهادات يجدد، اللي عايز يدخل جديد ويعمل شهاده ب 23.5% او ب 27% زي ما هو عايز. اللي عايز يشتري ذهب وما يجددش الشهاده بتاعته، يسحب القرشين ويشتري ذهب لو مش محتاج فلوسه او مش محتاج الفوائد اللي بتجيله كل شهر، برضه براحته. هتقول لي طب نصيحتك؟ هقول له نصيحتي خليك في اذون الخزانه، بعيد عن الاستثمارات، عن وسائل الاستثمار التانية اللي اتكلمنا فيها، سواء بورصه او ذهب او غيره. بس نصيحتي يعني خليك، لو محتاج الفلوس دي او بتشغل الفلوس دي استثمار، وبتخاف من البورصه وشايف ان الذهب سعره طلع، خليك في اذون الخزانه. لو انت واخدها زي ما قلت كده اكل عيش، لا خلاص اعمل الشهاده واتكل على الله وخلاص. حرام او حلال يسأل في ذلك دار الافتاء. في النهايه تقبلوا تحياتي، سمير طلال. السلام عليكم ورحمه الله.